السلام عليكم الخوت، صافا لاباس عليكم بخير؟ واحد السؤال ديما مرض بنادم ومخربق ليه راسو، شنو هو؟ علاش انا ما عطاونيش الفيزا؟ علاش صاحبي عنده الصالير قبل مني وخدا الفيزا؟ علاش انايا عندي صالير كبير وما خديش فيزا؟ واش ندير ريزيرفاسيون ولا ما نديرهاش؟ واش ندير ريزيرفاسيون دوطيل كونفيرمي ولا ناخذها؟ واش ندير ريزيرفاسيون من بوتينغ ولا ما نديرهاش؟ بزاف ديال الاسئله تتخربق بنادم، بزاف ديال الاسئله تترون بنادم، واش نروج الكونت ولا ما نروجوش؟ هذا الشيء هو اللي نلقاو الاسئله ديالو في هذه الحلقه. خليكم حتى الاخر وما تسالوش. باي. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فاليوم جينا نهضروا على كيفاش خاصني ندير الفيزا، كيفاش غادي ناخذ الفيزا. فبزاف ديال الناس تيسولوني كيفاش غدير الفيزا، كيفاش تاخذ الفيزا، كيفاش غادي ندير، شنو هما الاجراءات، واش ندير ريزيرفاسيون، واش ما نديرش، واش نروج الكونت، واش ما نروجش الكونت. فكل واحد كيفاش شحال من واحد يسولني، فكل واحد كيفاش تيطريطي هذه المساله هذه. فبالنسبه للناس اللي سالاري، هنا الخطا اللي تيديروا الناس اللي سالاري، يعني انت سالاري وبغيتي تاخذ فيزا، فما نظنش انك محتاج لشي ترويج ديال الكونت. فانت الصالير ديالك راه هو كافي باش تاخذ الفيزا ديالك. هنا تيخص تخدم غير العقل ديالك، فهمتيني؟ لانه السيد اللي في لومباسادور اللي غيتريتي لو دوسي ديالك، فهو راه ما محتاجش منك انك تكون عندك الاموال طائله باش تاخذ الفيزا، ما محتاجش منك انك تبين لي انك انت الكونت ديالك فيه 20 30 مليون باش تاخذ الفيزا، فهمتيني؟ فهو تيدير غير الحسابات ديالو، يعني ما تدوخوش انت، ما تجيش انت وتدوخو وتبين لي انت مثلا عندك 6000 درهم ولا 7000 ولا 8000 درهم في الكونت ديالك، ويجي ويلقى في الشهر نتايا هزيتي 2 المليون 4 المليون حطيتيها، تسلفتي 2 المليون حطيتيها، هزيتيها من الكونت خرجتيها، فهو اوتوماتيكمون غادي يقول هذا السيد ها هو سالاري. فكيفاش دار هاد الامور هادو باش ملي تجي 2 المليون تجي 3 المليون؟ اذا هذا عنده سوء النيه، فهنا تيبدا يتخربق ليه راسو. فمن الاحسن الانسان اللي هو سالاري ما يمشيش يبدا يدير في الرونجمون دو الكونت وما يدخلش في هاد المتاهات هادو، فيهز الوثائق ديالو، لاتيستاسيون دو ترافاي ديالو، اتيستاسيون دو سالير، لي بوردو د لا سي ان اس اس ديالو، لو كونت بونكير ديالو، لاسيرونس، لي بياس ديالو كاملين يهزهم ويدفعهم في الكونسيل، وان شاء الله غادي يكون خير. فلوسونسيال البودجي ديالك اللي خاصو يكون، فانت ديما دير حساب انك مثلا خاصك واحد 1000 درهم في النهار، فمثلا درتي ان دوموند فيزا ديال 10 ايام تكون عندك فوق من 10000 درهم في الكونت. فراه ديجا كاينه واحد الاحصائيه بحال ما هكا ديال لي كونسيلات ديالنا كل دوله شحال كتحسب، من انت بالنسبه لك انك غادي تدفع فراه مينيموم واحد 10000 12000 درهم، ويكون عندك لا ريزيرفاسيون كونفيرمي دو لوطيل. هادو هما اللي بغيتو تركزوا ليا عليهم، لي ريزيرفاسيون دو لوطيل تكون كونفيرمي، ولا ريزيرفاسيون دو بيي دافيون تا هما يكونوا كونفيرمي، لانه لا بليبار دو طون تيجيو يطريطيو تلقى الدوسي ديالك كلشي مزيان، تيجي حتى الريزيرفاسيون تطلب انت تدير واحد الريزيرفاسيون في بوتينغ ولا تدير ريزيرفاسيون في واحد السيت اللي هو ما معروفش، هما ملي تيجيو يشوفوا ما تلقاو تانيلات ولا شي حاجه بحال ما كان انت ما تكونش مخلص عليها، وملي تعيطوا للوطيل تلقاو لوطيل انه ديجا انولات لا ريزيرفاسيون، وفي الاخر تيقول لك اذا هذا اصلا ريزيرفاسيون عطا لينا كاذبه، روج لينا الكونت، اذا هذا السيد هذا ما غنقدروش تيقوا فين نعطيوه الفيزا. فهو القنصل ديما يفضل انك تعطيه الامور اون ريال، الامور ديالك تكون هي هاديك، لو صالير ديالك، ريزيرفاسيون تكون كونفيرمي، راه كاينين دي سيت تريزيرفي فيهم بثمن زوين، وريزيرفاسيون كونفيرمي ما فيهاش تهز اي لحظه تعيط لوطيل وتقول هاد الريزيرفاسيون راه عندنا. ريزيرفاسيون دافيون ديرها في اي اجونس بلا ما يبقاو ينصبوا عليكم ويدوا لكم الفلوس، وراه 300 درهم وعطيني 400 درهم وعطيني 500 درهم باش ندير الريزيرفاسيون. فالامور راه سهله، خاص غير الانسان يتعلم. انا غندير لكم واحد الحلقه اللي غنوريكم لي زابليكاسيون باش تقطعوا من دارك، تقطعوا تامبريمي لا ريزيرفاسيون وتديها ليهم، وان شاء الله يكون الخير. فبالنسبه اللي تنركز انا هنايا هما الناس اللي صالاريين، ما يبقاوش يخربقوا بزاف ويقووا على راسهم المشاكل بزاف، لا خاصني نروج الكونت، لا انا خاصني ما عرفت شنو ندير، لا انا ندير، راه الصالير ديالك كافيك. فهز الصالير ديالك نحطو كيف ما هو، نبين انا عندي شويه الفلوس باش غنسافر، انا الفلوس قاداني باش غادي نسافر، من جهه لي ريزيرفاسيون يكونوا كونفيرمي، سوا ديال الطياره سوا ديال الباطو يتجرب شي في الباطو، سوا ديال هادو، باش الا هما حيت هما دابا ولاو دايرين واحد الخليه تتصل بالبنكه ديالك، يقدروا يتصلوا بالخدمه ديالك، يقدروا يتصلوا بالطياره، يقدروا يتصلوا بالوطيل، ولات خليه دابا متخصصه غير في هذا الشيء هذا، دايرين دي موظفين
الخدمه ديالهم هما انهم يتصلوا بالناس ويسولوا الى شفتوا فيه. فنتمنوا ان الى عيطوا اي حاجه عيطوا على قبل يلقاو كونفيرمي. فالقنصل راه ما هو ضدك ما هو معك، هو باغي غير يطريطي الدوسي ديالك، واي دوسي تياخذ التنقيط ديالو، اي دوسي تياخذ التنقيط ديالو. كاين اللي تاخذ 7 على 10 8 على 10 9 على 10 10 على 10 5 على 10 6 على 10 4 على 10، ومن بعد تيهزوا الدوسي تيعطيو لومباسادور اللي غيعطيك الفيزا ويا بخي تيطبع لك ولا ما يطبعش لك. فإلا دار واحد ان غومارك كونت راه عندك شي مشكل ولا عندك شي ديبا في شي بلاصه ما يبسطوش راسهم اوتوماتيكمون يعطيك الغرفي. فنتمنوا تجنبوا هاد النقاط هادو، وفي الفيديوهات الاخرين غنهضروا على لي فيليير الاخرين والروجيست كوميرس ولي ستوديون اي تو. في هذا الفيديو انا درتو بالنسبه لي سالاري، لانه بزاف ديال الناس لي سالاري اتصلوا بيا وهذا تدلت ودي حنا دفعنا الفيزا وما تقبلاش، لا دفعنا فيزا وما خديناهاش، لا بزاف ديال الاسئله اللي انا تنظن ان الانسان هو اللي هو سالاري في غنى عليها. فيدفوك الوراق الخدمه ديالك سوا لاتيستاسيون طرافاي وصالير والوثائق ديالك المطلوبه، راه دخل لو سيت ديالهم راه باينين. من بعد غادي ندير واحد الحلقه اللي غادي نهضر فيها غير على الوثائق اللي خاصها تقدم. فهنا كنبغي الانسان يخدم غير العقل ديالو ويكون ستريت مع راسو ويقنع راسو. انا ملي ندفع واحد لو دوسي ديالي نكون تايق فيه، ما نكونش داير فيه شي حاجه ديال الغش، انا يكون كلشي وادر من لي ريزيرفاسيون من لاسيغونس من كلشي. فملي غيجيو اوتوماتيكمون غيتريتيو لو دوسي ديالك غيشوفوا البوردو د لا سي ان اس اس، فهذا الشيء هما الوثائق اللي طالبين متعلقين بعضياتهم. فالصالير ديالك متعلق بلي زاد خاص في لا سي ان اس اس، لا سي ان اس اس عطات الوراق ديالك انك بديتي الخدمه من هذا التاريخ حتى لهذا النهار، انت اخر بيلتان دو بيتي زو لي بيلتان دو بيتي لقاو الخلاص ديالك، راه اوتوماتيكمون تكون على يقين ان الفيزا ديالك غادي تاخذها. فالله يخليكم نبغيوكم ما تبقاوش تطيحوا في هذه الاخطاء، وما تبقاش تسول بزاف الناس، وما تبقاش ترون على راسك بزاف، حيت قد ما تبقى تخربق قد ما تتخربق الوثائق، قد ما تتخربق بزاف ديال الحوايج. فنتمنى الامور انها تكون واضحه باينه، ما تخربقش هذاك اللي غيتخيطي له دوسي ديالك، تكون الامور ديالك كليغينات، وان شاء الله تاخذ الفيزا. ونتلاقاو في حلقات قادمه ان شاء الله. فمازال باقي المعلومات، اي حاجه خصها شي حاجه ديسكريبسيون يقول لي شنو خصو، انا ان شاء الله معاكم. واي وثيقه احتاجيتو اي حاجه بغيتو تسولوا عليا فمرحبا بكم. معكم خوتكم السالمي فلوج، اللي باقي ما تابوناش في لاشين يتابونا. فديما الجديد ان شاء الله. مع السلامه، تشاو.